قوم هلي بينا خي العريس، قوم هلي بينا. وفرشوا لاقينا يا ابو العريس، فرشوا لاقينا. ولا تعتب علينا ام العريس، لا تعتب علينا. وتوبنا اللي جينا واحنا الصبايا، توبنا اللي جينا. وليلتين وليلة واحنا مشينا، ليلتين وليلة. ويا فرحة العيلة جوزنا الغالي، يا فرحة العيلة. وعلالو اللالو اللالو والعريس شايف حاله، بيطلع له بيطلع له عريس الزين، بيطلع له. وين نزفك وين يا عريس الزين، اخوالك وعمامك بالزف صفين. وين نزفك وين يا حبيب امك، ويا اغلى من العين اولاد عمك. وين نزفك وين والكل يحبك، ويا اغلى من العين يا مدلل عابك. وعلال اللال اللال والعريس وفرحنا له، ول ول وندللها غازلها والعروس لا تزعلها. وظلت ست العرايس زفوها عالكوشي فوق، وزفوها لأحلى عريس وبزينه ما في مخلوق. ايوه مشنشال بذهبها عروستنا محلاها، ويخلف علي طلبها ويخلف على اللي اعطاها. وماني سامع زغاريت من عماته وخالاته، وين الزغاريت وين؟ وخاله تكوي القميص وعم تصفط بدلاته. وعلال اللال اللال والعريس شايف حاله، إيه بيطلع له بيطلع له عريس الزين، بيطلع له. قولوا لها لم العريس، قولوا لها طلعت الزف ومحلى دق طبولها. قولوا لها امه تفرح وتتهنى، مش الوسايد بالورد والحنة. قولوا لها ام مبارك ما عملتي له، بنت جواد وبنت الاصل جبتي له. وعلال اللال اللال والعريس وفرحنا له، ول ول وندللها نازلها والعروس لا تزعلها. العز والجهل. وعلى آل محمد كما. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، وإن لم يستطع فصوم خير له. نحن أولاد الشيخ إسماعيل مطر من ساريس القدس فلسطين، جينا إحنا وهالجاهة الكريمة بين أحبابنا وأفراحنا وأصحابنا، جايين نطلب بنتكم عنا لابننا علاء، ونحن جاهزون لمطالبكم التي لا تقدر بثمن. وشكرا. اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا بنتشرف بكم، بنتشرف بالناس اللي تفضلت معاكم الكريم. بالنسبة لطلبنا يعني احنا تعرف مثل كل بنت من البنات واخواتها سبقنا. طبعا 3 متقدم و5 متأخر. خير وبركة. إن شاء الله موافقين على طلبك. إن شاء الله موافقين على طلبك والفاتحة. مبروك مبروك، فينا الخير. بالتوفيق ان شاء الله. سلم على عمك اول، سلم على عمك. بالتوفيق ان شاء الله. ألف مبروك. سلم على عدايلك، عدايلك، عدايلك. ان شاء الله يوم العمر ابو عمر. ان شاء الله يوم العمر ان شاء الله. ابراهيم، ان شاء الله يوم ابراهيم ان شاء الله. ليش لا؟ بيتك شباب. رحتوا على الفاضي.